وأنا عم حاول حب الدنيا طلع كل شي حواليي وعايشه كذب بكذب، وما طلع في شي حقيقي. أوقات الإنسان بينجبر علي. الإنسان بيحاول يدور بين الكذب على حقيقة صغيرة، حقيقة بيتمسك فيها مشان ما يختنق. بفهم إنك مانك متمسك فينا، لا أنا ولا ابني. يمكن معك حق، نحن كمان طلعنا مجرد كذبة. ليكك عم بتحاول تكون أب لطفل مانك أبوه. ملك، أنا عن جد حاسه كأنه ابني، وحاسس إنه أنا أبوه الحقيقي لهالولد. ليك علي، بعتذر منك على كل شي، علي ما قدرت أقلك إياه، علي خبيته عليك حتى وقت تركتك. بعتذر على اللي سويته معك. لا تعتذري، ما في داعي تعتذري على أي شيء. أنت ما عملتي شيء لتعتذري، كل شيء طلع كذب. لا، مو كل شيء كذب، في حقيقة أنت ما بتعرفها، حقيقة أني أنا بحبك حتى لو كلهم كذبوا عليك. حبي إلك حقيقة علي. بحبك كتير، أنت يلي ممكن ألجأ له بس، أنت حبيبي ومالي غيرك. أنا وياك حقيقة. ما بكفي هالشي؟ بكفي. الألم هو اللي جمع بيناتنا. معك حق. طيب انت رح تضل هيك عم تتعذب علي؟ الوجع اللي بيجي منك أنا قبلان ورضيان فيه ملك. أنا بحبك كتير. وأنا بموت فيكي. من هلأ بلشت أتحسن.